السلام عليكم. النهارده هنعمل مع بعض صينية عشا العريس. حضرت صينية سلفنتها كده بالشكل دوت. في النص حطيت شوربة السيفود. عملت شوربة السيفود من الجمبري والسوبيا والكابوريا والخلول والسمك البوري بالشكل ده كده. انا عملت كمان رز الكابوريا، رز مصري عادي خالص، ولكن انا عاملاه بشوربة الكابوريا. بيبقى خطير وريحته جميلة جدا وطعمه خرافة بصراحة. باحطه كده في باقي الصينية كده بالشكل ده كده حوالين شوربة السيفود كده بالشكل ده كده. حاجة بسيطة خالص، مش عاملة رز كتير ولا حاجة، حاجة بسيطة جدًا كده بالشكل دوّة. وهازوّق الصينية بتاعتي بقى بالبرتقان. البرتقان بيبقى لذيذ جدًا في التزويق ولونه جميل أوي مع السيفود، شكله تحفة بصراحة، بيبقى خطير كده، وكمان مش بيبوظ بسهولة بالشكل ده حوالين الصينية كلها. هابدأ بقى أرص الأسماك بتاعتي كلها حوالين الرز كده على الرز بتاعي. ده سمك شبار مقلي، سمك إسماعيلية كده بالشكل ده مقلي. وعملت كمان 2 شبار زيت وليمون الشكل ده كده، هحطهم برضو جنب المقلي كده. واتنين كمان سمكتين بوري بالردة، شويهم بالردة. ما خدش كل الحاجات دي كلها، ما خدتش 7 دقايق في الفرن بالشكل ده كده. هحطها بالسلوفان بقى عشان الردة ما تقعش على الرز كده بالشكل ده. ده البوري. وكمان معايا الكابوريا بقى، برضو هرصها على الصينية بالشكل ده كده. كابوريا جميلة وريحتها خرافة بصراحة، وطريقتها سهلة وبسيطة خالص. انا عملتها فيديو قبل كده بالشكل ده كده. وده بقى جمبري عاملاه بيتر فلاي كده بالشكل ده. جمبري اسماعيلاوي برضو كده. برصه في الصينية بالشكل ده، ريحته جميلة بصراحة، وعاملاه بطريقة سهلة وبسيطة خالص كده بالشبت، تحفة. وهبدأ بقى أوزع الجمبري بتاعي على الصينية كلها. صينية متكاملة كده وفيها حاجات كتير وسهلة وبسيطة وخفيفة جدا كده. الجمبري بتاعي أحطه بقى على السمك البوري بالشكل ده عشان يبان ويظهر كده في الصينية، عشان الألوان كلها تبقى ظاهرة. وهزوق كده بالزيتون، مش هحط خيار ولا طماطم ولا فلفل ولا أي حاجة خالص، لا الزيتون بس كفاية كده. مع الأسماك عايزين حاجة حادقة، فأنا زوقت كده بالزيتون وكمان بالشبت بالشكل ده. وده بقى أصبح شكل الصينية بتاعتنا بالشكل الخطير الجميل الرائع ده. لو عجبتكم الصينية بتاعتنا بقى، ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب وفعلوا زر الجرس.